الخوت السلام عليكم. بزاف ديال الدراري تيسولوني طريقه كيفاش نفتح حساب 1xBet وكيفاش نعبئو وكيفاش نسحب منه الفلوس. بالنسبة للدراري اللي ما عارفين والو في هادشي، يعني اول مرة غيتيليشارجيو هاد الحساب واول مرة غادي يشحنوا، غنوريكم اسهل الطرق، وانا شخصيا غنبقى ديما معكم disponible. مرحبا. تتيليشارجيو هاد l'application ديال 1xBet اللي هي هادي، وتدخلوا اول حاجة لهاد الخضرة هادي تتكيو عليها. اسهل طريقه باش تفتحوا حساب هي تجيو هاد one in click one، تبعوا معايا دقه دقه، وهذه راه اسهل طريقه. والا ما فهمتيش هاد الطريقة بلا ما تبقى تقلب ولا تسول، هذه راه اسهل طريقه، وغنوريك حتى الطريقة كيفاش تستافد من البونيس. تنوريكم على هاد one in click. هنا تتختار Maroc، ها هي الا كنتي في المغرب. هنايا تتختار الدرهم، العملة، كاين الدولار، كاين، هي احسن حاجة انت في المغرب دير الدرهم. وهنايا تدير code promo باش تستافد من البونيس، وحتى الا كان عندك شي مشكل في السحب ولا في الشحن اتصل بيا، انا رانا وكيل معاهم، وكيل معتمد، وانا نقدر نعاونك. تدير كمال بيت، انا نخليها لكم في الوسط، الحروف كبيرة majuscule، وتتكي على هاد ال flèche ضروري، وتتكي على هاد الخضرة. ساهل تنفتحو حساب. راه تنعمرو هادو ونوريكم على الخضرة. اسهل طريقه. هذاك الفوقاني هو ال ID ديالك هذا، وهذا هو mot de passe، ممكن تغيريه. بغيتي تكوبيه راه تكوبيه من هنا، بغيتي تبارطاجي عند شي واحد في الواتساب ولا عندك ولا هادي باش يبقى مخزون تبارطاجيه، تجي لهاد suivi. صافي حنا دابا سالينا من فتح حساب، ها هو تفتح عندنا. اسهل طريقه، اسهل طريقه. ها هو ال compte ديالنا دابا درهم، بالدرهم ما عندنا zéro هنايا. احنا شوف الطريقة في البلاصة نعبئ لكم، عاد اتصلوا بيا في البلاصة نعبئ لكم. تجي لهاد الميني، ها هي لتحت، تتورك على الميني، ها هي كاينه deposit، deposit، تتورك على deposit، تتكوبي هاد ال ID هذا، هاو تدير له copie، تتصل بيا، انا نخلي لكم النمرة في الوصف. تتقول لي خويا كمال رانا بغيت نشحن هاد الحساب وشحال باغي نشحن، راه تنتعامل بجميع البنوك، كاين BMCE، البريد، ال CIH، JB، يعني باي طريقه الا التعبئه. ما تنتعاملش انا بالتعبئه، حنا عاطينا الشركة هاد MobiCash. هاو شوف في البلاصة غادي تعبئ هاد الحساب، اسهل طريقه وفي البلاصة. تنتسناو غير اليوم الحد تيكون الضغط عليه بزاف هاد application. ها هو يتفتح، ها هي recharge، ها هي recharge le compte bet، تنكليكي عليها، تندير ال ID اللي عطيتيني، تندير له coller، تندير هنا OK. تيقول لي شحال باغي تعبئ، انا مثلا 100 درهم، OK، مشات في البلاصة، في البلاصة، في البلاصة توصلك. ها هو الحساب ديالنا zéro ياك، ها حنا نوريكم، ها هي 100 درهم وصلت، ها هي في البلاصة. بغيتي تسحب نفس المشكلة، الا بغيتي تسحب تجي لهاد الميني، ها هي تتكي عليها، ما عديرش دابا deposit، عتجي لهاد ال paramètres الفوقانيه، ها هي تجي ال retrait. انا دابا وريتكم السحب وال retrait. ها انت دابا بغيت تسحب وعتصل بيا، عتجي لهادي، ها هي 1xBet espèces، عتكي عليها. هنا تتختار المبلغ اللي بغيتي، حتى 10 المليون اللي بغيتي تيريه. هنايا الثانية تتختار سيدي يحيى الغرب، ها هي. هنايا ها هي كاينه سميتي كمال المبخر، وتدير OK. ملي تدير OK هذيك الساعة اتصل بيا، غيخرج لك واحد الكود وعطيني ال ID وهذاك الكود. وديك الساعة فين ما بغيتي نصيفط لك، يا اما في ال CIH ولا BMCE ولا البريد ولا وفاكاش ولا كاش بليس، ولا بغيتي نصيفط لك غير في ال guichet، نعطيك واحد الكود السحب بدون بطاقة وغادي تسحبها. المهم، السلام عليكم ورحمة الله. تنتمنى تكونوا فهمتوا. اللي ما فهمش شي حاجه، نخلي لكم النمرة في الوصف واتصل بيا الواتساب. انا ديما disponible وديما اي موقف انا معكم اخوتي. المهم، تنتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو و like وشي commentaire. السلام عليكم.